إذا الأخوة المتظاهرين الرايحين للبصرة ويطلقون هتافاتهم نحتل الكويت ونسوي ما نسوي ونطب لهم بالتوك توك ومن هالسوالف اللي دمرت العراق ورجعت قرن اللي ورا. عمي، مثل هيك مشاكل المسؤول الأول والأخير هي الحكومة العراقية والبرلمان. يا عيوني، روح تظاهر بالتحرير وحاسبهم وقل لهم يطلعون ويوضحون ملابسات القضية. هسه يجيك واحد ويقول صدام وقع لهم وتنازل عن قصر. آمنت بالله، وإن كان هذا الكلام صحيح، ماكو قانون دولي، ماكو طعن بهاي القرارات المجحفة بحق العراق لو الربع ذاب بيها على الصامت. وليش ما تدرون ان الشام الغاز العراقي يحترق ونستورد غاز من ايران بمليارات الدولارات؟ ما تدرون تركيا قاطعة المي علينا؟ ما تدرون راح يصير علينا حصار من قبل امريكا بسبب تهريب العملة؟ هاي ناهيك عن تردي الخدمات من كهرباء وماء وصحة وتعليم وغيرها وغيرها. هم روح الظهر امام السفارات وعوف الحكومة والاحزاب الفاسدة الصول والجول ولا احد يحاسبها. شوية فكروا بعقل، اللي يريد يلزم الحية يلزمها من راسها مو من ذيلها. يا بعد روحي.